هي بودكاست مساحة أمان لكل ست عايزة تعبر عن نفسها من غير ما تكون مضطرة لأي تبريرات أو تحس بأي أحكام ضدها. هنكون معاكي كل يوم خميس الساعة 7 بتوقيت القاهرة على يوتيوب، سبوتيفاي، أنغامي، أبل بودكاست وبلاتفورمز تانية كتير، عشان تشوفي وتسمعي حكاية ست شبهي وشبهك قررت تشارك معاكي المسكوت عنه. لو عايزة تحسي انك متشافة ومسموعة، ما تنسيش تعملي سبسكرايب ولايك وتتابعينا. اهلا بيكي معانا وحلقة جديدة من الموسم الاول اللي هي بودكاست، الموسم اللي بنتكلم فيه عن الحدود والحواجز. وطبعا كلنا عرفنا انه الحدود والحواجز بتلعب دور اساسي في حكايات وحياة كل الستات، يا بتكحلها فتحليها يا تكحلها فبتعميها. النهاردة وفي أيام رمضان الحدود والحواجز هياخدونا في حكاية وقصة كل ست قررت تشوف رمضان أبعد من صينية الكنافة، من الفانوس، من الزينة ومن صوت المدفع. خلقت لرمضان معنى مختلف، خليته رحلة لتقييم الذات، رحلة لبناء الذات، أو رحلة لاكتشاف معاني مختلفة، رحلة بنفكر ونتدبر فيها. وأحسن حد هيكلمنا عن الرحلة دي وإزاي ممكن تكون رحلة تحول هي الملهمة نهى عبد الحميد. اهلا بيك يا نهى، شرفتيني. ميرسي، شكرا جزيلا. رمضان كريم ونعاد عليكي بالخير يا رب. كل سنه وانت طيبه وكل سنه وانتم طيبين، وربنا يبارك يا رب في الايام دي يا رب. شاء الله يا رب. بصي بقى، احنا هنا بنتكلم من القلب للقلب وما بنحبش نعرف ضيوفنا. انتي المايك معاكي، شوفي تحبي تعرفي نفسك ازاي لمستمعاتنا ومشاهداتنا. انا اسمي نهى عبد الحميد، أنا أم لشابين كبار دلوقتي، وبشتغل في التنمية، بشتغل على التمكين الاقتصادي للسيدات والفتيات، وبحاول أن أنا أكون يعني عنصر إيجابي في حياة أسرتي وفي المجتمع بشكل عام. يعني غنية عن التعريف. شكرا. وانتي بالفعل عنصر إيجابي، والنهاردة هنشوف جانب مختلف من نهى بعيدا عن الشغل. خلينا كده نسأل نهى الإنسانة، رمضان بالنسبة لك معناه إيه؟ وليه بتعتبريه إنه فترة مهمة في حياتك؟ هو رمضان الحمد لله إن في رمضان، يعني إحنا كبشر الحمد لله إن في رمضان. الواحد بيقعد يجري طول السنة، بيقعد يشتغل، ياخد باله من الناس اللي حواليه، يقعد يعني يطور في نفسه، يا إما بيتعلم يا إما بيشتغل. رمضان يجي ياخد نفسه ويقيم رحلته طول السنة، أنا عملت إيه وما عملتش إيه، أنا ماشية كويس ولا في حاجة لازم أراجعها. أبتدي بحب قوي في رمضان العزايم، فبشوف قرايب وبشوف أصحاب يمكن طول السنة ما لحقتش أكلم الناس وما لحقتش أشوفهم. كمان يعني دي الواحد بيقرب من ربنا بطريقة تانية، يعني لأن اليوم مختلف ومواعيده مختلفة، فبنفطر كلنا مع بعض، فبنقدر يعني الواحد يقرب من ربنا أكتر، بأنه يقرب مع بالناس. يعني أنا بعتبر أنه يعني معاملتنا للناس هي نوع من العبادة، وهي عبادة مهمة جدا. بس كمان إزاي أقرب من ربنا بالطريقة اللي أنا أحبها، والطريقة اللي أنا شايفة أن أنا ممكن أبقى أحسن فيها. فرمضان هي مراجعة زي ما أنتي قلتي في الأول، هي مراجعة للسنة، عملت فيها إيه وما عملتش فيها إيه ومحتاجة
اركز فيها ازاي. حلو قوي. طيب احنا ساعات كده المراجعات والوقفات اللي بتحصل في حياتنا خصوصا في شهر زي رمضان، لما بنقرب فيه من الناس، بنقرب فيه من ربنا زي ما قلتي، بنقرب فيه من نفسنا، ممكن نخلق تحول في حياتنا او تغيير. امتى اللحظة اللي نهى حست فيها انه رمضان ما بقاش زي اي رمضان، ما بقاش بس في العزايم والعبادات، بس بقى ابعد من ده وبقى لحظة تغيير في حياتها؟ آم، يعني يعني احيانا كنت مثلا احس ان انا مقصره في حاجات كتيره في شغلي او في في عباداتي، في علاقاتي بالناس. ف آم، فابتدي اتعلمت يعني في رمضان، اتعلمت ان انا ابقى صريحه مع نفسي، لانه انا ما كنتش كده في الاول. يعني انا في الاول كنت دايما، يعني انا لو رجعنا بنوها كطفله، هي نوها دايما عايزه تبقى بتعمل كل حاجه على 10/10. يعني لازم ابقى شاطره في المدرسه، لازم ابقى بنت كويسه، لازم ابقى ما بعملش مقالب او شقاوه او حاجات زي كده، بالذات ان انا البنت الكبيره، فكان دايما في توقعات كبيره مني. يعني اخواتي الاصغر كان في مساحه للشقاوه اكتر يعني، بس انا ما كانش في المساحه دي قوي. فانا كبرت على انه لا، هو اللازم والمفروض لازم يكون ان هو معمول باكمل وجه. طبعا احنا محدودين كبشر، مفيش حد يقدر يعمل كل حاجة 10/10. صح. فالحياة بتوريني لا، هو انت مش شطارة منك على فكرة، هو توفيق من ربنا طول الوقت يعني. فلو انت فاكرة انك بتعملي كل حاجة 10/10، لا مش فبتحصل بقى شوية صدمات. فالواحد بيقول ايه ده، طب ما انا عملت كل حاجة صح ليه؟ فلا، في بقى حاجات ابعد من انا عملت الواجب للاخر. لا، في حاجة لازم الواحد يبقى فاهمها كويس قوي، انه هو توفيق ربنا، وربنا بيدينا دايما رسائل. فالرسائل هي طبعا ما قصرت في ايه، او لازم اعمل ايه، او يمكن انا لازم اصبر، بس مجرد ان انا لازم اصبر. فكل الريفلكشنز دي بتيجي في رمضان، وكل الحاجات اللي الواحد لازم يعملها مختلف بتيجي في رمضان. فرمضان بيخليكي يعني لو الواحد استغل رمضان كويس، بيبقى عندك اللي بيقولوا عليها سيلف اويرنس، اللي هو الوعي بالذات بشكل قوي جدا. لان انا لو فضلت مركزة زي ما كنت قبل كده مركزة في ان انا يعني ابسط الناس التانية، ايا كان مين الناس التانية، اهلي، يعني الوالدين، او المدرسة او الشغل بعد كده، لا، هو لازم ان انا ابقى واعية انا ليه بعمل الحاجات اللي انا بعملها، سواء هي حاجة كويسة انا مش شايفة انها كويسة، او مش ما عنديش الوعي بيها، او حاجة وحشة وبرضه ما عنديش وعي بيها. فكل ما الانسان اتعود بالذات في رمضان انه يعلي عنده حتة الوعي بالذات، الوعي بتصرفاته، انه يسأل نفسه هو ليه بيعمل اللي بيعمله، وازاي ممكن يحسن نفسه بشكل احسن. فانا يعني هي باخدها فترة كده. واحيانا لما الناس تبقى كلها هادية، يعني بعد الفطار كده، فطرنا كلنا وقاعدين كلنا عيلة او قاعدين مجموعة صحاب هادين، ممكن كمان الواحد يسمع أفكار من الأسرة والأحباب والأصحاب، ما تبقاش بس يعني يعني أوقات بنقضيها مع ناس عشان شغل أو حاجات كده، لا، يعني نخليها كمان جزء كبير إن احنا نحاول إن احنا يعني نقرب من نفسنا ونقرب من الناس التانية. حلو قوي نهى. يعني انا من كلامك كده سمعت نهى كانت ايه قبل السلف اويرنس او الوعي بالذات، وقبل الصبر،
وقبل ما تبدأ تسمع لأفكار مختلفة، سواء كانت أفكارها هي أو أفكار الناس اللي بتكون حواليها. كلمتينا عن نهى قبل، نهى بعد بقى عاملة ازاي بعد الصبر والسلف اويرنس وتجميع الأفكار دي؟ بقى في ثقة بالنفس أعلى كتير. ثقة بالنفس وهدوء أكتر بكتير. يعني يبقى عندي عشان بقى في هدوء، بقيت أقدر أعمل الحاجات اللي أنا بحب أعملها أكتر. فأنا من أكتر الحاجات اللي بتسعدني مثلا إني أقعد أسمع الشباب، أقعد أتكلم مع البنات والشباب وأشوف مثلا هما يمروا بصعوبات إزاي، وإزاي ندردش، أتعلم منهم حاجات كتيرة قوي. وبتعلم التحديات اللي هما بيمروا بيها إزاي. البنات النهارده غير البنات زمان، طبعا. غير إحنا كنا إزاي، فبيمروا بتحديات جديدة غير اللي أنا مريت بيها. وفي نفس الوقت بيلاقوا معايا، لما بيتكلموا معايا بيلاقوا اللي بنقول عليه validation، أو بيحسوا إن هم مسموعين من حد أكبر منهم حبة كويسة، وإنه يعني بيديهم، بحاول أساعدهم إن هم يفكروا إزاي يتخطوا التحديات دي. دي من الحاجات اللي أنا دايما يعني بحب أعملها. أحب فكرة إن أنا اشتغلت كتير كمان في جمعيات، فأنا اللي بيديني شعور بالسعادة أو شعور بإن أنا يعني في تحقق في حياتي، إن أنا أحس إن أنا فعلا بقدر أثر في حياة يعني حد تاني. يعني أنا كان عندي مرحلة كده في حياتي، كان ولادي خلصوا مدرسة، خلصوا جامعة، اشتغلوا وسافروا. فأنا قلت طب أنا لازمتي إيه دلوقتي؟ لأن أنا كنت حاسة إن أنا رسالتي في الحياة إن أنا أبقى بساعد حد تاني، إن الدنيا تبقى أحسن شوية، أو إني إنه لما الواحد بيمر بصعوبات بيبقى مهم إنه يقابل حد في حياته. فمن هنا ابتدت فكرة إنه هو أنا وولادي خلاص وقفوا على رجليهم، ولازم أحترم ده، ولازم يعني أحتفل بده كمان. وإذا كنت أنا بحب أساعد الناس، أساعد ناس كتير في الدنيا موجودة. ولما فتحت قلبي إن أنا أساعد ناس تانية، ناس بقوا بيكلموني، بالذات الشباب، بالذات الشباب الصغير اللي هو عندهم حماس كتير وعايزين يعملوا حاجات كتيرة، بس بيقفوا عند يعني حدود زي ما انتي قلتي، أو عقبات، سواء داخلهم، وأغلبها بتبقى داخلهم أو خارجهم. فحلو إن الواحد يبقى منفتح إنه يدردش مع الشباب. حلو قوي. انا يعني مش عايزه اقول لك الانرجي بتاعتك والضحكه بانت بعد ما بدانا نتكلم عن قد ايه انتي بتتعلمي من التحديات اللي بيقابلوها، وقد ايه بتحبي انك تسمعيهم. أوي. فبما ان انتي قلتي تحديات الشباب وتعلمتي، ايه اللي اتعلمتيه من تحدياتهم فرق معاكي في رحلة الوعي، سواء مع رمضان او بره رمضان؟ أولا حسيت قد إيه هم يعني المجتمع عنده توقعات كبيرة جدا منهم، وهم عندهم توقعات كبيرة أوي من نفسهم. النهاردة الدنيا منفتحة، بقى في اختيارات كتيرة للحياة، سواء في الدراسة أو في العمل. أنا النهاردة ممكن أدرس في أي كلية، ممكن أدرس أونلاين، ممكن أدرس بنفسي، ممكن أكون في محافظة تانية وأقدم على منح دراسية. ما كانش في زمان الكلام ده قوي. في ناس بتاخدها فترة يعني مرحلة أعلى، وبيقدموا على منح بره مصر ويدرسوا بره مصر. ففكرة الحركة الموجودة دلوقتي أكتر بكتير. فكرة التخصصات المندمجة مع بعض أكتر بكتير. فالتطلعات بقت إنه إحنا عايزين نكسر سقف
كل الحدود. صح. ودي حاجة حلوة جدا. بس أنا لو هكسر كل الحدود، أنا لازم أبقى يعني قبل ما أسافر الرحلة دي لازم أبقى عارفة هو أنا فعلا عايزة أسافرها، ولا علشان خاطر حد أعرفه سافر ونفعت معاه فأنا عايزة أنا كمان. لا، هل دي رحلتي أنا ولا رحلته هو؟ يس. دي أول حاجة. تاني حاجة، هو أنا المفروض أتسلح بإيه؟ إزاي أحضر؟ يعني لو قلنا إن دي رحلة، الشنطة اللي أنا هاخدها معايا هيبقى فيها إيه؟ هل أنا عندي جلد كفاية؟ هل أنا عندي بعرف أخد بالي من نفسي كويس قوي؟ يعني أنا بشوف ناس بيسافروا عشان يدرسوا أو بيسافروا عشان يشتغلوا، وهم ما بيعرفوش يطبخوا مثلا. مم. دي الطبخ ده مهارة مهمة مهم. جدا، وسواء للبنات والولاد. بعرف اخد بالي من صحتي ولا لا، ولا انا ممكن اعيا واحتاس؟ بعرف اخد بالي من الميزانية بتاعتي، يعني فكرة ان انا باخد مثلا مصروف بيكمل معايا لاخر الشهر، ولا بصرفه في اول اسبوع. دي مهارات مهمة قوي، بالذات لو انا هتحرك من بيتي واروح في مكان تاني. هل عندي شعور بازاي احافظ على نفسي بشكل امني؟ يعني ازاي اخد بالي من نفسي في حتت مختلفة؟ ازاي، هل انا منفتحة على افكار ناس جديدة مختلفة عني؟ يعني انا لو انا من محافظة تانية وجيت القاهرة، او لو انا من مصر وسافرت بلد تانية فيها عادات مختلفة تماما تماما يعني، مم. فهل انا منفتحة لده ولا لا؟ ففي حاجات كتيرة لازم الواحد يستعد ويهيئ نفسه قبل ما يتحرك من مكان لمكان تاني. الحاجات دي يعني انا يعني اتصدمت بيها، انا ما كنتش اعرفها. يعني انا وانا يعني انا اتجوزت كان عندي 23 سنة، سافرت وهاجرت استراليا. مم. ما كنتش مهيئة للسفر ده، ما كنتش اعرف يعني ايه ان انا اسافر بلد بعيدة قوي كده واعيش واشتغل فبالنسبه لي انا اتعلمت حاجات كتيره في السفر ده. ازاي الناس مختلفه، ازاي الناس بتشوفني. طب هل الطريقه اللي الناس بتشوفني بيها بالذات بره مصر، يعني ده زي ما موجوده جوه مصر كمان، هل هي دي حقيقتي؟ يعني لما كنت اقول ان انا مصريه مثلا، يقولوا لي طب هي مصر فيها يعني بيوت وشوارع وعربيات وكده، ولا هي كلها بس الهرم والصحراء والجمل؟ والجمل هما لسه قاعدين لسه هناك في لحد ناس دلوقتي. كده. ما هو هي يعني هو بالظبط يعني زي لو انا مثلا جيت قاعده هنا في مصر وبتكلم على تنزانيا مثلا، او بتكلم على لاوس مثلا، وانا ما اعرفش حاجه عن البلاد دي، صح. فانا هيبقى عندي صوره نمطيه في بالي وخلاص. طيب هل انا يعني الرياكشن بتاعي عامل ازاي؟ هل بقول دي ناس مثلا جهله او حاجه زي كده، او لا انا متقدمه ولا انا بتعامل على انه ان انا مثلا ممكن اغير لهم المفهوم ده، ممكن اشرح لهم حاجه تانية. طب انا شرحت لهم اتغير تمام، ما اتغيرش تمام برضه يعني. مم. فهي فكره ان انا ما دام هتنقل من مكان للتاني في تغيرات كتيره، هل انا منفتحه للتغيرات ده مع الحفاظ على كياني، حلو قوي الهوية. الهويه بتاعتي مم. وكياني انا يعني. مم. انا مش كل حاجه بشوفها بتتعمل انا هعملها، بس مش كل حاجه بشوفها بتتعمل برضو بالضروره مش هعملها. ممكن اتعلم حاجه جديده من حد تاني من غير ما اخسر نفسي وهويتي كنهى، مش بس كحد يعني مصريه مسلمه عايشه بتربط بتقاليد معينه، بس كمان كنهى انا بحب ايه وما بحبش ايه. فممكن اشوف واتعلم واقبل الشخص زي ما هو وهو يقبلني زي ما انا. حلو قوي. انا عندي اسئله كتير، انت عماله بتقولي قولي. حاجات كتير قوي. طيب عندي سؤال مهم، لان انت قلتي فكره انه في الرحله، سواء بقى هي رحله معنويه او رحله حقيقيه، لازم نبقى عارفين هي رحلتنا ولا لا. عايزين نبقى مين في الرحله دي، ويبقى معانا نبقى شنطة التسليح. صح. صح؟ طيب هل نهى بقى
لما اتنقلت لبلد تانية كانت عندها اجابات لكل الحاجات دي ومعاها شنطة التسليح بتاعتها؟ لا ايه اللي حصل؟ لا، انا رحت هنا يعني لما يعني استراليا دي مثلا رمزيه، هو طبعا في رحلات كتيره انا مريت ايوه. بيها، بس لا يعني انا كنت الحاجات اللي اتعلمتها، الحاجات الخلفيه بتاعتي، الحاجات اللي انا اتربيت عليها هي دي اللي انا كبرت بيها، من غير ما ابقى متاكده. انا شايفه الهدف اللي انا رايحه له ده ما ببقاش دايما عارفه، وبعتمد على ان ايه، طيب انا جوزي هو اللي هيقول لي، او انه انا هروح وهتصرف، او ان انا عارفه كل حاجه. يعني كنت بعتبر ان انا يعني انا كنت بعتبر ان الحقيقه اللي عندي هي الحقيقه اللي عند الناس التانية. اه. فالحقيقه اللي عندي هي المنطق، واللي قصادي اللي مش فاهم المنطق ده يبقى المشكله عنده. طبعا ده مفهوم خاطئ تماما يعني. ف فلا طبعا قابلت صدمات، قابلت عنصرية يعني. واحدة من الحاجات اللي أثرت فيها بشكل جامد إنه جيت أقدم في شغل واترفضت علشان أنا مسلمة مثلا، وهم كانوا من ديانة تانية. فدي كانت صدمة كبيرة قوي. قلت إيه ده، إزاي حاجة زي كده؟ أنا إيه اللي جابني هنا أصلا؟ وده كان من الأسباب اللي خلتني أسيب أستراليا وأرجع. اللي هو لا، ده انا هنا ملكة زماني في بلدي، ايه اللي يوديني اه. عند ناس بتبص لي بنظرة اقل او حاجة زي كده. النهارده ما اختلفت طبعا، اختلفت لان قبل ما بروح المكان اتعلمت آه، يعني ادور على معلومات عن المكان اللي انا هروح، حلو قوي. اعمل الواجب بتاعي قبل ما اروح، مش بعد ما اروح واتفاجئ بقى باللي هقابله. ابقى عندي خطة ليه لما الاقي تحديات هتغلب عليها ازاي. بقى عندي يعني فكرة ان انا اقدر المجهود او التقدم اللي انا بعمله، حتى لو هو تقدم صغير. بمعنى انه هو انا ما عرفتش مثلا اوصل لاخر هدفي، بس اتعلمت في الرحلة دي حاجات كتيرة جدا هتخليني لما اوصل ابقى احسن بكتير، اوصل بشكل اكبر بكتير. ف... فالنهارده لما باجي افكر انا كان لازم اعمل ايه، انا كان لازم ادرس هناك مثلا السوق، ايه الحاجات اللي متاحه، الناس طريقه تفكيرهم ازاي. طبعا زمان ما كانش فيه انترنت، مم. بس كان ممكن اسال اكتر، كان ممكن اقرا اكتر، كان في انسايكلوبيديا وحاجات زي كده، فكان ما كانش فيه انترنت، بس كان ممكن الواحد يبحث ويدور بشكل افضل ويحط خطه لنفسه. ويبقى الخطة دي ممكن تبقى طموحة جدا، بس أنا لو عارفة أنا قدراتي إيه والتحدي اللي قدامي قد إيه، أبقى حنينة على نفسي لو أنا ما وصلتش للهدف مرة واحدة، بس وصلت لمرحلة اتعلمت فيها حاجة عن إزاي أوصل للهدف. حلو قوي. فانا اللي سمعته في كلامك انه قبل اي حاجه، قبل اي رحله، محتاجين نبقى عارفين عن نفسنا وعارفين عن الرحله اللي احنا رايحينها. عندنا اهداف، بنعمل واجب اللي هو الهوم ورك، ان احنا نسأل عن ال الحاجة اللي احنا رايحينها بدل ما نروح للمجهول. فلو هنا بقى هنتكلم عن ال ال الحواجز اللي انتي قابلتيها في أول مرة وكنتي تتمني تعديها بشكل ما، كانت هي ايه؟ أولا ما كانش عندي ثقة بنفسي كافية، وبصدر إن أنا يعني ثقتي أكبر بكتير وإمكانياتي أكبر بكتير، وممكن يكون فعلا إمكانياتي كانت أكتر بكتير، بس ما كانش عندي ثقة كافية. كنت يعني أنا اتربيت تربية محافظة نوعا ما. فالتربية المحافظة، أنا كنت في مدرسة رهبات، فالتربية المحافظة دي بتخليكي عندك تواضع كبير جدا، وما بتفكريش في نفسك
على انك حاجه مهمه قوي او كبيره قوي. انا طبعا دلوقتي مش بفكر في نفسي كحاجه مهمه قوي، بس عندي ثقه بنفسي. مهمة قوي على فكرة لناس يعني كتير. انا بقى عندي الثقه بنفسي. لما حلو الواحد قوي. ما يبقاش عنده ثقه بنفسه بيزعل اسرع، بيتعصب اكتر، بيحبط اسرع، بيسيء الظن بالناس، او بيفتكر ان الناس قصده تضايقه وهي بتبقاش قصده تضايقه. وكل واحد عنده الانسكيورتيز بتاعته، او يعني كل واحد عنده حدود، فكل واحد بيتصرف من صح. الحدود بتاعته. فمش بالضروره ان انا دايما اقابل احسن حاجه عشان قدمت احسن حاجه. يعني ده المايند سيت بتاعي، ان انا ما دام انا قدمت احسن ما عندي لازم اخد احسن ما عند الناس التانية. فكان في عندي مشكله شويه في الحته دي كانت قله خبره وتربيه محافظه جدا. عكس اللي موجود دلوقتي. النهارده الانفتاح ده حاجه مبهره جدا، يعني حاجه جميله لو عرفنا ننظم الايموشنز او عواطفنا، ازاي ان احنا بنتعامل مع الانفتاح، ازاي ما الواحد يبقى كل يوم رايح حفله. حلوه، حاجه حلوه حلو. الحفله، بس هل انا هعرف ازاي اتصرف صح في الحفله، ولا انا هقع منك؟ انا اسفه انا بطلع من لا لا لا، براحتك خالص. احنا انتي معاكي المساحة كلها وتتكلمي براحتك. قبل ما نرجع لرمضان، انتي قلتي نظام وسيستم. انا عارفة ان انتي اشطر واحدة تبني انظمة خارجية ومظبطة الستات كلهم على المسطرة. لو هنتكلم بقى عن بناء النظام الداخلي اللي نهى عملته لنفسها علشان تقدر تحافظ على ثقتها بنفسها اللي اكتسبتها، انه هي ما تبقاش بتستسلم للتوقعات الخارجية او الداخلية اللي هي حطاها لنفسها. وهنرجع لكلمة مهمة جدا، الفاليديشن، انه هي كتير بنبقى عايزينها من بره، بس هي اوريدي موجودة جوه. ايوه. فالنظام بقى الداخلي اللي انتي بنيتيه لنهى كان ايه؟ طيب انا عايزه ابتدي بكلمه الحب. حلو قوي. الحب يعني دايما انا كنت بدور على الحب. ايه هو الحب ده؟ نشوف اتفرج، انا زمان كنا بنتفرج على عبد الحليم حافظ وشادية ونشوفهم بيحبوا بعض. ايه الحب ده؟ فالواحد بيتعلم الحب من هو صغير، بيتعلم الحب بالطريقة اللي اتربى بيها أو اتعلم بيها الحب. فإزاي مامتك وباباكي كانوا بيحبوكي، ده بيفرق بشكل أساسي في إحساسك بالحب. فلما أهلك بيقربوا منك وبيكلموكي بطريقة كويسة، فبتعرفي إنه بتتعلمي يعني إيه تواصل، الكونكشن. فبتعرفي إنك أنت لما بتفتحي قلبك وتقولي لمامتك حاجة كده، هي بتقدر ده وبتقربوا من بعض على المستوى العاطفي. بتتعلمي إزاي تحبي مامتك وبتحبي باباكي أول 2 بتحبيهم في حياتك. صح. لو ما لقيتيش الحب ده والتواصل ده، بتتعلمي ازاي اللي هو السرفايفل، وازاي انك انت تعيشي في هذا الجو اللي مفتقدة فيه الحب. واحدة من الأساليب اللي انت بتحاولي تتحدي بيها ان انت مش حاسة بالحب ده، هو ممكن يكون الكذب، ممكن يكون التحايل، ممكن يكون أي حاجة، ممكن يكون إثبات الذات بشكل مفرط، اللي هو بيقولوا عليه people pleaser، إن أنا طول الوقت بعمل حاجات كتيرة قوي عشان اللي قصادي يحبني، أو بتحايل على اللي قصادي، أو بكذب على اللي قصادي عشان يحبني. فأنا بتعلم عن الحب بالطريقة دي أول حاجة عن الأم والأب. بداية يعني لما الواحد بيتعلم ازاي الحب، بيتعلم مع الوقت لو شاطر يعني ازاي يحب نفسه. حلو قوي. فلما بتحبي نفسك بتبقي حنينة على نفسك، مش مغرورة. حاجة تانية، الغرور ده موضوع تاني خالص. صح. بحب نفسي يعني ببتدي أشوف أنا
ايه نقط القوة اللي عندي، او ايه الحاجات اللي انا بعملها من غير مجهود بلاقي فيها مردود حلو عند الناس بتقول ايه ده، لا دي نوع شاطرة في الحاجة الفلانية. ف فبالتالي اعمل اكتر من الحاجات دي، وايه الحاجات اللي انا بتعطلني عن ان انا اعمل الحاجات اللي انا قوية فيها. واحدة من الحاجات مثلا، يعني انا من الحاجات اللي انا بحبها وبعملها بسهولة وقوية فيها كمان، هتكلم على اطار العيلة مثلا. يعني انا بحب انه العيلة يبقى فيها انسجام. فلما بلاقي مثلا اتنين شادين مع بعض بحب اصالح ما بينهم، وبحب اشرح لكل واحد وجهة نظر التاني، يمكن الدنيا تهدى. يعني اقول لكل طرف انك ممكن تتقرب بالطريقة دي للتاني. يعني انا جزء من شخصيتي بحب الانسجام ما بين البشر يعني. حلو. ف فواحدة من الحاجات ايه اللي بتعطلني، هجيب مثال بسيط صحيا مثلا. ممكن يبقى أنا في حاجة في صحتي بتوقفني، بتعطلني، فأبتدي أهتم بصحتي علشان خاطر أبقى عندي طاقة أكتر. بحب الشغل مثلا، مش هعرف أشتغل لو أنا ما خدتش بالي من صحتي. مم. فأنا باخد بالي من صحتي ممكن يكون بس عشان خاطر اشتغل، او بحب صحتي، باخد بالي من صحتي عشان خاطر انا بحب نفسي، بحب ان مم. انا اكون كويسة. حلو. عايزة اديلك مثال بالنسبة لي يعني الشوكولاتة مهمة في حياتي جدا، واعتقد ياه انه مهمة في ياه حياة الستات كلها. ياه الش- دعيتي مشاعري بالشوكولا. الشوكولاتة هي رمز السعادة يعني للهدوء. بس أنا بتعمل لي بترجع عندي بدوخة. أنا عندي مشكلة دوخة، يعني اللي يعرفني من قريب أو اشتغل معايا هيعرف إن أنا في أوقات بتيجي الفرتايجو أو الأذن الوسطى، بتجيلي ابيزود أو أتاك دوخة. فما بعرفش إن أنا أعمل أي حاجة، لازم أنام. فعشان اقلل من الابيزودز دي، انا بضطر ان انا اخد بالي كويس قوي ان انا ما اكلش شوكولاته، ولو كانت شوكولاته اكل كميه قليله قوي. حلو. لازم ان انا احافظ على الهدوء واقلل الستريس واشرب الميه واعمل الحاجات دي كلها. الحاجات دي كلها لازم اعملها علشان خاطر آه، ابقى يعني منتجة اكتر، وعشان خاطر عايزة بحب نفسي اكتر. حلو قوي. ان انا مثلا اخد بالي من الصحة النفسية بتاعتي. لو انا عندي غضب لازم افكر انا ليه عندي غضب، ايه اللي بيخلي اكيد في حاجة. لما تقعدي تفكري بتوصلي لحاجة انت ما حلتيهاش مع نفسك. صح. ممكن يكون غضب من حاجة تكون بسيطة، بس هي بتلمس عندي مثلا شعوري بان انا مش شاطرة قوي، او مم. شعوري بان انا ناقصني حاجة ايا كانت الحاجة. صح. مم. ممكن يعني عند البنات بالذات، او بالتالي برضو ممكن الاولاد، مش حلوة قوي، مش كول قوي، مش كبير، في كبيرة قوي كمان. مم. من كل دي الحاجات دي احنا بنقولها لنفسنا لان احنا سمعناها اتقالت لنا وصدقناها. آه، ما انصحش حد انه يصدق الحاجات دي، صح. لانه يعني انا بشوف ان الناس كلها حلوة، والناس كلها لو ركزت انها تبقى حلوة هتبقى حلوة، حلو لو قوي. ركزت انها تنقي القلب يعني هتقدر انها حلو تعمل قوي. ده. حلو. طيب فهنا بقى السيستم كانت بذرته، السيستم الداخلي او النظام أيوة. الداخلي كانت بذرته الحب. ايوه. الحب اللي اول مره اتعلمناه من الاهل، خصوصا الاب والام، ايوه. وبعد كده تطور لحب الذات. ايوه. وبعد كده حب الذات اللي هو احنا عارفين نقاط القوة ونقاط الضعف بتاعتنا، ايه اللي بنعرف نعمله، نخلق الانسجام سواء داخليا او خارجيا مع العيلة. كل اللي انتي قلتيه ده اعتقد بيرجعنا لأول حاجة اتكلمنا فيها، اللي طلعنا بيها من رمضان، وهي الوعي الذاتي او صح. السيلف اويرنس. صح.
خليني بقى اقولك، لو تخيلنا انه رمضان هو رحلة للتنقية او الديتوكس على مستوى الشعوري، بما ان انتي قلتي الصحة النفسية، ومستوى العقلي والجسدي والغذائي ومستوى العلاقات، على كل المستويات، ايوه. هيبقى عامل ازاي لو رمضان ده رحلة ديتوكس، تشافي، تدهور، صح. تنقية؟ صح. يبقى عامل ازاي؟ هو احنا بنحضر نفسنا قبل رمضان حلو. علشان رمضان تبقى تجربة جميلة ونقدر نحقق الهدف من رمضان. فممكن نبتدي بان احنا وده بيحصل في عائلات كتيرة بشوفها، احنا بنوضب البيت عشان رمضان. حلو. بوضب المكان اللي انا هبقى قاعدة فيه. احيانا كتيرة ببقى هستقبل فيه ضيوف، بس كمان المكان اللي انا هقعد فيه، فممكن ابقى عايزة اروق مكان او اوضب حاجة، او اني اجيب الديكور بتاع رمضان، اجيب زرع زيادة. يعني انا من الحاجات اللي بتسعدني جدا الزرع في البيت، فممكن ازود الزرع عندي في البيت. ممكن فده اللي هو المكان اللي انا هكون فيه. ممكن ان انا اتفق مع اصحابي او مع عيلتي ان احنا نبقى بنعمل بروجرام معين في رمضان. غير العزايم، واحدة من الحاجات الكتير الجميلة اللي بنحب نعملها في رمضان ان احنا نزور الاماكن يعني من مميزات القاهرة، وانت الواحد عايش في القاهرة، ان في مساجد قديمة كتير قوي، وفي حلو أوي. بيوت عربية قديمة كتير قوي جميلة جدا. ودلوقتي بعد التوضيبات فبنروح. انا الحقيقة دي عادة انا بعملها من يمكن بقالي 25 سنة، حلو أوي. انه نروح نزور يعني مصر الفاطمية، شارع المعز، نزور المنطقة اللي حوالين الأزهر، نزور الأماكن دي. بتبقى في رمضان رائعة. والحقيقة إحنا بيبقى عندنا يعني environment أو بهجة في رمضان في مصر غير أي بلد تانية. صح. فالواحد لما يعني بيبقى بره مصر في رمضان بيخسر كتير قوي. فدي من الحاجات اللي بحب أعملها مع أصحابي، إن إحنا نزور الأماكن دي. ممكن نصلي في المساجد دي وندعي فيها، بيبقى لها إحساس رائع مختلف عن أي وقت تاني في السنة. وبعدين بننظم بقى الجدول بتاع هنفطر فين امتى، هنشوف مين امتى. فده برضو من الحاجة المهمة. بخطط للوقت اللي أنا هقرأ فيه قرآن. عادة بيبقى بالنسبة لي يعني ساعة قبل المغرب وساعة قبل ما انام. حلو أوي. ففي الوقت ده هو الحقيقة يعني أنا أعتقد إن الموضوع ده ممكن يكون بيحصل مع ناس كتير، بس هو الواحد كل مرة بيقرأ القرآن بيقرأ كأنه بيقرأ لأول مرة، وبيتعلم منه حاجات جديدة ما كانش فكر فيها لما قرأ نفس الآيات دي. لأنه الواحد في رمضان ممكن يكون بيقرأ بهدوء أكتر، أو يعني لو الواحد خطط لليوم هيبقى فيه هدوء، لو الواحد ما خططش لليوم مش هيبقى فيه هدوء، وهيبقى بيقرأ بسرعة جدا، ودي مش حاجة حلوة. كمان النوم بالنسبة لي مهمة قوي، أنا كنومة يعني. ففكرة إن أنا أصحى أتسحر وبعدين أصحى أروح الشغل ما بعملش بصراحة كده. يعني أنا بتعشى وأنام خلاص، لأن أنا لو صحيت في وسط الليل، ودي ممكن تكون حاجة كويسة قوي بس ما هياش مناسبة ليا أنا. صح. لأنه يعني بتعب فيها. فلازم الواحد يبقى واعي هو بيعمل إيه. فأنا بالنسبة لي يعني لا، لازم برضو أنام ال8 ساعات بتوعي حتى لو في رمضان عشان أحافظ على ده درس مهم جدا. أنا عارفة إنه زي ما النوم مهم بالنسبة لك وبالنسبة لأي ست أو أي بني آدم، الأكل برضو مهم. إحنا في رمضان الدنيا بتبوظ مننا جدا جدا. إيه بقى بالنسبة للنوم؟ هو طبعا يعني الواحد يعني أنا من زمان ربيت عادات غذائية كويسة، ففي حاجات ما بتتوجدش في، يعني أنا ما باكلهاش أصلا. يعني
من جزء من احترامي لنفسي ان انا ما باكلهاش. هي مش موجود، ما اعرفش موجوده في رمضان ولا لا، بس السودز اللي هي كل المياه الغازيه والحاجات دي ما بتدخلش، يعني ما بتجيش بيتي خالص. حلو قوي. كل الحاجات السناكينج اللي هو الشيبسيات والحاجات دي برضو ما بتدخلش، يعني ما بجيش ناحيتها خالص. انا عارفه ان هي ممكن ما تبقاش كتيره في رمضان، بس في ناس احيانا بتاكل منها حتى طول السنه. وهي الحقيقه يعني الشركات دي بتكسب كتير قوي من الكلام ده، بس كل ده كلام اكل مش حقيقي. فعايزين دايما نفكر، اول حاجه نفكر فيها ايه هو الاكل الحقيقي والاكل المش حقيقي. فالحاجات اللي هي اكل مش حقيقي مصنع ده مش مفروض ان احنا ناكله طول السنه كده ولا كده. فمبدئيا نبتدي بان احنا بناكل اكل حقيقي. ومصر طول عمرها المطاعم بتاعتها لو هناكل بره او البيوت بناكل دايما اكل صحي واكل حقيقي. فدي يعني اول حاجه. تاني حاجه، مش معقوله ان انا هبقى بدور على ان انا احسن من حياتي ويبقى عندي اهداف كويسه، واهم حاجه اللي هي مصدر الطاقه ليا ولاي بشر اللي هو الغذاء، ان انا اسيبه كده بالصدفه. صح. فهو لازم الواحد يبقى بياكل طول السنه طبعا في مواعيد محدده. ميزه رمضان ان هو بيحدد الميعاد ده، فكل الناس بتاكل على اذان المغرب. فدي حاجه صحيه جدا، اللي هو ان احنا بنحدد ميعاد واحد اللي احنا بناكل فيه. يفضل كمان السحور او الوجبه الثانيه تبقى برضو متحدده. تحديد الميعاد ده في منتهى الاهميه، بيفرق مع الجهاز الهضمي بشكل كبير جدا. تالت حاجه الكميات. فطبعا احنا بنيجي في رمضان بنلاقي بوفيه مفتوح، احنا عمالين بنعبي. ما هو هي معده واحده، هي نفس المعده اللي انا عايشه بيها من ساعه ما اتولدت. صح. فانا لما الواحد بيجهدها باكل كتير، وهو ده كلام بيتقال، يعني كل الناس بتسمع الكلام ده، بس انا ازاي اطبقه؟ صح. ازاي اطبقه ان انا ابقى عارفه ان انا مش هبقى كويسه، هبقى تعبانه، هبقى واكل كل يوم حاجه مختلفه نفسي فيها. يعني احيانا مثلا بنروح عند ماما فتبقى عامله مثلا كذا صنف، فاقول لها طيب انا هاكل ده النهارده، بس هاخد ده معايا وانا مروحه عشان افطر بيه بكره مثلا اسخنه، او لو عملت مثلا يعني اكله. واو، انت في كده أكلة. عملتي باوندري او حطيتي حد للموضوع. حلو قوي. لانه في الاخر ما هي وبعدين الواحد كمان كل ما بيكبر كل ما بتبقى المعده مش مستحمله كل الحاجات الكتيره اللي بتتحط. صح. انا مش مشكلتي في الاكل ولا الكميات، انا مشكلتي والتحدي بتاعي في الحلويات، واعتقد ان ده تحدي بتاع ناس كتيره جدا. فالواحد اول حاجه لازم يعني ياكل الحلو بعد الاكل طبعا، بس يحاول يعني يحد من الكميه وما تبقاش الحلو لازم يبقى كل يوم. فانا بعمل ان في البيت ما بجيبش حلو، فلو هاخد حلو هاخده بره، عشان لو بره قصادي انا مش هعرف اقاومه. ما هو كل حاجه ما هياش بتبقى دايما يعني مظبوطه 100% طول الوقت. هو احيانا الواحد بيبوظ واتس اوكي لو الواحد بوظ، بس ما يبقاش هي المشكله بتحصل لما بحطها في الروتين اليومي بتاعي. يعني انا بجيب الحاجه البيت، جت البيت خلاص اتعودت ان انا اكلها كل يوم، فبالتالي بقى في مشكله. شرب الميه طبعا، الواحد ما بيشربش ميه كفايه في رمضان، يحاول يشرب على قد ما يقدر. في حاجه مهمه بقى غير كده كمان كنت نسيت اقول طريقه الطبخ. حلو. فالمقليات دي ممنوعه تماما، يعني ما عنديش زيت آلية في البيت اصلا، يعني ما فيش. المقليات دي مضره بشكل كبير جدا. طريقه الطبخ لازم تكون سريعه، او يعني مش سريعه، يعني يا اما حاجه ما مش هتاخد وقت طويل، يا اما حاجه هتتسوى على الهادي من غير تسبيك بقى ومن غير الحاجات اللي هي الصعبه. يعني هتتسوى على الهادي، قصدي مثلا زي في الفرن او يعني لحمه او ديك او حاجات زي كده تبقى، او فراخ
تبقى في الفرن على الهادي، او حاجه على النار ما تاخدش وقت طويل جدا، لانه من غير ما نفقد الفوائد الغذائيه بتاعتها. اللي انا عايزه اقوله كمان انه كل واحد لازم يبقى عارف هو ايه الحاجات اللي ما بيهضمهاش كويس، الحاجات اللي بتعمل له حساسيه، الحاجات دي كلها. ف يعني يبقى واعي بنفسه، حلو. يبقى واعي بنفسه، ما ينفعش يبقى والاكل حاجه مهمه جدا جدا جدا، هي مصدر الطاقه بتاعتنا. طب لو ما اكلناش مش هيبقى عندنا طاقه، ولو اكلنا كتير ده بقى في غير رمضان اللي هو كل شويه، او في رمضان كمان ما بين الفطار والسحور، في ناس بقى طول الوقت قاعده بتاكل حاجات تانية كتيره جدا، اللي هو بقى مش عارفه المكسرات، طب وجربي ده، طب مش عارفه ايه، الحاجات الكتيره جدا بترهق المعده بشكل كبير، فالواحد بيبقى تاني يوم تعبان. انا لو عملت في حاجات معينه ممكن لو كلت كتير كده يبقى عندي خمول مثلا، يبقى مش قادره اتحرك، ما عنديش طاقه، ما عنديش نشاط، رغم ان الاكل هو مصدر الطاقه، بس انا استخدمت المصدر ده بشكل سيء فاخد مني الطاقه. سامعين يا ستات، سامعين؟ اتعلموا. طيب يعني في جزء على فكره مهم في اللي انت قلتيه، مرتبط بكل اللي اتقال قبل كده، وهو لو هنعتبر ان هو رحله ديتوكس رمضان، احترام الذات، حب الذات، والوعي بالذات. صح. فدول يعني 3 أسرار مهمين جدا في حياة كل ست محتاجة تبقى مركزة معاهم. احنا اتكلمنا تقريبا على كل الجوانب، خدنا كده نظرة شمولية او هوليستيك فيو. خليني اسأل بقى، كل الحاجات اللي انتي قلتيها دي مهمة جدا، ايه الوقت اللي كانت نهى موقعة جزء منهم؟ طبعا الاوقات اللي انا فيها محبطه او مكتئبه او حزينه او مضغوطه. يعني لو انا يعني محبطه او حزينه او كده، عاده ما باكلش، وده غلط جدا. لو انا بقى ستريسد، لا باكل كل الحاجات الغلط. يعني انا فاكره كنت ستريسد جامد وقت ما كنت بعمل الماسترز، فكنت ببقى في الاخر قاعده عماله بعمل بحث ورا التاني، وقاعده جنبي كل الكلام اللي انا قلته ده عكسه كان موجود. يعني كله اكل ديليفري، ما عنديش وقت اطبخ، فبيتزا، رغم ان انا النشويات والبيتزا والحاجات دي اولا الوزن بيزيد وبتعب حتى، يعني بتبقى في خمول وفي كل الكلام ده، شوكليت طبعا، كل الحاجات دي. فهو هي لما بفقد الكنترول على نفسي وإرادتي وكده، فلما بيحصل حاجة زي كده بحط لنفسي ميعاد. حلو قوي. بقول انا عندي وعي انه انا دلوقتي يعني مزنوقة جامد، ولازم اسلم الابحاث دي في وقت معين، او لازم اسلم المشروع ده في وقت معين. فدي بتبقى مرحلة استثنائية مش قاعدة. حلو. انا مش لاحقة اطبخ، انا مش لاحقة اعمل اي حاجة، لكن ده هيخلص يوم 27 في الشهر مثلا، او يوم كذا. وباخد الموضوع ده بجدية. تاني يوم اليوم ده ابتدي اغير، لانه هو لو استسلمتي مدة طويلة قوي كذا مرة، هو ده اللي بعد كده الرجوع بيبقى أصعب. عارفة لما بتمشي في طريق غلط، العودة مدة طويلة العودة بتبقى أصعب. لا طبعا ده بيحصل. عشان كده فكرة إن الواحد يبقى هرجع للبرفكشن، أو فكرة المثالية وأعمل كل حاجة صح. هو ما فيش حاجة اسمها مثالية، ما فيش حاجة اسمها perfection. احنا بشر، مش الطبيعي ان احنا نبقى perfect، وإلا هنبقى مكان يعني. وربنا مش رايد ده. ففي يعني في جمال في الامبرفكشن، او في جمال في ان احنا مش كاملين. وفي جمال في انه في قوتين
القلب والعقل بيأثروا فينا. فلما الواحد يبقى عنده توازن ما بين الاتنين، يعني اغلب الوقت يعني بيحكم عقله في حاجات محتاجة العقل، والقلب ده بيبقى دايما موجود، فبنستعمل الاتنين في قراراتنا وفي حياتنا. دي حاجة في منتهى الأهمية، واحنا عشان كده اتخلقنا كده، لأن هو ده اللي ينفعنا وهو ده اللي المفروض. حلو. فأنا بصراحة لو شفت حد طول الوقت ماشي على نظام غذائي ما بيكسروش، في حاجه هقلق منه يعني. بس الواحد يبقى واعي، يبقى حلو. ماشي، انا بقى خربت الدنيا. احيانا كمان في السنوات الاخرانيه بقيت لما الاقي نفسي يعني مش ماشيه تمام، ممكن اروح مكان، اعمل يعني اسافر مكان او اروح مكان مع صحبه تبقى شبهي، مش صحبه بتبوظها، بتبوظ، ونعمل رياضه ونعمل نظام غذائي كويس ونظبط الدنيا ونعمل اللي هو الديتوكس ده ونرجع تاني. انا اتمنى ان رمضان يبقى هي فتره بناكل بيها بانتظام، بناكل بيها بشكل صحي، ما بنتعبش الجهاز الهضمي بتاعنا، وننبسط برضو. حلو قوي. فبرضو ننبسط. يعني هو يعني لو هاخد حته كنافه النهارده قد كده، اولا انا عملتها ازاي؟ واحده من الحاجات اللي اتعلمتها انه لو انا عملت الحلويات في البيت، انا ممكن اعملها مثلا بستيفيا بدل ما اعملها بسكر، ممكن اعملها بعسل، ممكن اعمل كميات قليله، ممكن اعمل بالورق بالعجينه الفيلو اللي هي الرقيقه قوي دي. فمش بالضروره ان انا لازم احط فيها عجين كتير، مش لازم احط فيها سكر كتير، احط فيها سمنه كتير، فتبقى خفيفه نوعا ما. لو انا بقى ست شاطره بقى وبعمل الحاجات دي، او بعرف اشتريها من مكان بيقدر يعمل الحاجات دي، برضو ده بيساعد. حلو قوي. فاحنا كده هنزود على الكام حاجه اللي قلناها، انه نبقى عندنا كده نوع من انواع اسمها ايه، الريزيلينس، وان احنا نبقى دايما في صلابه ومرونه. أيوة. ونبقى كمان في عندنا فكره انه احنا نسامح نفسنا. وقلتي حاجه حلوه قوي، الجمال في عدم الكمال. صح كده. مش قادره امنع نفسي ان انا اسال سؤال بقى، علشان انا دايما بربطك بفكره الليدرشيب، وان انت واحده من القائدات النسائيه في مصر. وانت بتتكلمي كده عماله ايه في دماغي، في ماذا لو قلنا انه رمضان هنعتبره انه هو فلسفه في القياده. أيوة. او ليدرشيب فيلوسوفي. هتبقى ايه الثلاث مبادئ الاساسيه للقياده دي؟ اللي هي بتاعتي انا، اللي هي خاصه بيا انا. خاصه بيني انت. بصي، انا يعني الحب حاجه مهمه في حياتي. حلو. فانا ما فيش حد بيبص لي بشكل كبير يعني غير لما اكون حبينا بعض قوي. يعني وقفت مع الشخص ده، ساعدت. وانا عشان اساعد حد لازم اكون بحب، وانا بحب بسهوله يعني، مش يعني فالحب بالنسبه لي، فيمكن ده معرفش لو ده في مدارس الليدرشيب او القياده فيها الحب، بس انا بالنسبه لي الحب حاجه مهمه واساسيه، واعتقد ان الناس محتاجاها اكتر. حلو. يعني في احتياج اكتر ان احنا نغلب الحب على المصلحه، يعني ما يبقاش كل حاجه فيها المصلحه ايه. فلما تحبي حد وتحاولي تساعديه، او ممكن تكون السيرفيس الحاجه التانية اللي هو انك انت تساعدي الشخص التاني. الحاجه الثالثه هي التعلم. حلو انه يبقى دايما في تجارب انا بتعلم منها، ولو قدرت اتيح الفرصه للاخرين ان يتعلموا منها، اعتقد ان دي حاجه مهمه جدا. لان احنا في زمن كل شويه في حاجه جديده بسرعه جدا. صح. احنا ما بنلحقش يعني نصحى نلاقي AI جديد طلع او حاجه جديده طلعت. كل ما بتعلم حاجه وبعلم الناس اللي حواليا،
وده بحب اعمله بشكل سهل ويومي وكده. طيب حلو قوي. ده هيودينا بقى لحاجة تانية. لو ورا الفلسفة دي عقلية، لو هنعتبر انه رمضان عقلية او مايند سيت، هتكون ايه هي العقلية دي؟ وهتكون الفاونديشنز او الركائز بتاعت العقلية دي ايه من وجهة نظر نهى برضو؟ من وجهة نظري هتبقى لو خدنا الثلاث حاجات دولت، انه رمضان هو شهر الحب، فربنا بيحبنا قوي وقريب جدا مننا، وده الشهر اللي احنا لازم نحب فيه بعض اكتر، يبقى عندنا وقت لبعض اكتر، نركز مع بعض اكتر. فده الشهر الحب لازم يبقى واضح بشكل اكبر. الخدمة او السيرفيس او العطاء، فيبقى في عطاء اكتر. والعطاء مش عطاء مادي بس، يعني انا بشوف اعلانات كتيرة قوي التبرع التبرع، في ناس بتفتكر ان هو ده يعني كافي، هو ده جزء من العطاء بس. صح. مش اكيد مش كل العطاء. العطاء اللي بوقتك هو اغلى بكتير واهم بكتير. اهتمامك حلو اغلى أوي. بكتير، انك انت تدي حد اللي هو محتاجه، تبقي عارفه اللي قصادك هو محتاج ايه بالظبط. كتير جدا بيبقوا هما محتاجين اهتمامك بس، يعني هو اهتمامك ده ممكن يكون يعني مصدر ان هم يقدروا يقفوا على رجليهم او يقدروا يبقوا اسعد او حاجه زي كده. ف فبالتالي الخدمه والعطاء في شهر رمضان مهمين جدا. التعلم مش بس يعني التعلم في الدين، التعلم بشكل كبير في الأحاديث، التعلم عن نفسك حلو قوي. وعن طريقك، وتعلم كمان تجارب الناس التانية عاملة ازاي. حلو. لو هناخده بقى بره رمضان، فانتي قلتي كومبو كده هيفرق مع اي حد في فكرة، خصوصا اللي بيشتغل في دعم وتمكين المرأة والشباب والشابات. فهنقول بقى انه نهى ده هيفرق معاها في انشاء شراكات مختلفة، هيفرق معاكي في الوقت بتاع المجهول او الانسرتينتي، لان انا عارفه انه شغل المؤسسات قايم على انه انت مستنيه الجرانت، مستنيه الفند، مستنيه هيفرق معاكي المايند سيت دي اللي احنا دي اخترعناها، أكيد والفلسفه أكيد. أحسن أنواع التنمية هي التنمية المجتمعية، اللي بيها بنساعد الناس ان هم يقفوا على رجليهم لوحدهم من غير ما يستنوا فند من حد. حلو. ف لو في تناغم وتفاهم وحب وتعلم وخدمة، يعني المبادئ دي لو هي موجودة وقدرنا يعني احنا كمجتمع مدني، كمجتمع كنهى وشيماء وغيرنا ميرفت وغيرنا، يعني قدرنا ان احنا نقف مع بعض، وبعدين نقف مع المجتمعات اللي هي محتاجانا اكتر، ازاي نعلمهم المبادئ دي، وازاي نعلمهم ان هم ممكن مع بعض يقفوا مع بعض. واحدة من يعني التنمية هي عكس الفردية، يعني هي عكس ان كل واحد لازم يعمل رحلته لوحده. تنمية المجتمعات هي اللي بتساعد ان المجتمعات مع بعض، والستات شاطرين قوي في الموضوع ده، الستات اشطر من الرجاله بكتير. يعني دايما يقولك الراجل بيتعلم بشكل رأسي اما المرأة بشكل افقي، بمعنى انه الراجل بيتعلم وبيدور على نفسه وهو في سباق مع الآخرين عشان هو يوصل للوظيفة دي ويوصل للترقية دي ويوصل لده. فهو زي ما بنقول يعني هانتر شوية يعني أو صياد يعني. إنما المرأة يعني لو رجعنا حتى في العصور القديمة نلاقي الست بتقعد في القرية هي عشان خاطر تحمي الأولاد لازم تبقى علاقتها كويسة بالجارة وسلفتها واللي هنا واللي هنا، فهم مع بعض بيحافظوا على الأطفال، هم مع بعض بيحافظوا على بعض
في الوقت اللي الرجاله بيخرجوا بره يصطادوا او يشتغلوا او كده. فالقوه بتاعت الستات اللي هي بتبقى مع بعض دولت قوه كبيره قوي. فعشان القوه دي تبقى موجوده لازم يكون ما بينهم في حب، في خدمات متبادله، وفي وده حقيقي بيحصل، يعني ان كل ما واحده تتعلم حاجه بتجيب حلو. اختها وخالتها وامها وجارتها علشان خاطر يتعلموا نفس الحاجه دي. فدي مبادئ مهمه جدا في التنميه المجتمعيه. وده حصل، انت عارفه انه ان احنا مؤسسين وان اللي هي رابطه رائدات الاعمال كانت الاول معتمده على تمويل من خارجي، يعني من الوكاله الامريكيه. بعد ما الوكاله الامريكيه للتنميه قفلت، فبقينا احنا بنعتمد على نفسنا وبنعتمد على اللي بيقولوا عليه الايكو سيستم، او بنعتمد على سيدات تانيين زينا ان احنا نعمل حاجات مع بعض. فواحده من يعني بنساعد بعض احيانا بشكل مالي او غير مالي، علشان خاطر ان احنا نقدر ان احنا نكبر بعض ونقف مع بعض بشكل جيد. حلو قوي. تسمحي لي اشارك ريفلكشن كده جالي من كلامك؟ يا ريت. مش عارفه، حسيت انه في 3 كلمات عمالين يخبطوا كده في دماغي. حاجه الوفره والتضامن والاثر. صح. فانا حسيت انا في مسج وصلتني من كلامك دلوقتي، هما ال3 كلمات دول. هي الوفره دي عقليه. يس اي مين وفره عقليه، من ان احنا هي ان انا نفس، يعني هتلاقي 2 عندهم نفس الظروف. حد بيخرج وبيسعى وبيقول انا النهارده هيجي لي رزق، والتاني بيقول انا لو خرجت هصرف القرشين اللي معايا، فخليني قاعد كده لغايه لما نشوف لو حاجه هتجي لي لغايه عندي. فالمقتنع يعني كتير لما تسمعي قصص حتى المليونيرات او كده، ان هو من هو صغير عارف ان هو هيبقى راجل غني. هو من هو صغير وهو بيبيع شاي وقهوه في محطات التاكسي او في اي حته، بيبقى عارف ان هو في الاخر لان هو مصدق نفسه، شايف نفسه. فانا لو جينا بصينا، انا مصدقه ان المجتمع بتاعنا يقدر يساعد نفسه ويقدر يساعد بعض. يعني احنا نقدر، لان لو احنا مصدقين في نفسنا. وانا بصراحه اعرف ستات كتيره قوي قويه، وستات كتيره قوي مصدقه في نفسها وحابين ان هم يساعدوا بعض، وحابين ان هم يشتغلوا مع بعض ويقفوا جنب بعض وينجحوا مع بعض. صح. وده اقوى بكتير جدا من ان انا استنى حد يديني. ده مش معناها انه ان المؤسسات الدوليه ما عليهاش مسؤوليه ان هي تساعد المجتمعات التانية. هي عليها المسؤوليه دي، وهي مؤخرا مش قايمه بيه بشكل كافي يعني. لكن اللي احلى منه انه لما احنا نساعد بعض. حلو قوي. فيها استدامه اكتر. صح. فيها استمراريه اكتر. صح. بشكرك على سؤالك. ثانك يو والله ليكي انتي. وانا عارفه انه في حكاوي كتير والكلام معاكي مش هيخلص. ان انا بتعلم، وانا قاعده معاكي بتعلم، واكيد مشاهداتنا اتعلمت حاجات كتير. هنقعد تاني، هنتقابل، هنتكلم امتى وفين مش عارفه، بس ان شاء الله هيحصل. وقبل ما نختم هسأل سؤال. اتفضل. ايه الرساله اللي نهى تحب تقدمها لكل ست، وايه السؤال اللي هتسأله لها يفتح لها طريق انه رمضان يبقى بدايه رحله التحول؟ أنا ما عنديش رسالة لكل ست، بس أنا عندي يعني لو أقدر أقول حاجة، يعني حاولي تعرفي إيه اللي واقف قصاد إنك أنت تحبي نفسك أكتر. حلو قوي. وإنك تصدقي في إنه اللي جاي أحسن، وإن في خير جاي، وإن نعرف إنه حتى لو أنا بمر بشدة، الشدة دي مؤقتة،
يعني الصعوبة دي مؤقتة. مفيش حاجة، مفيش حال بيفضل للأبد كده. فأنا بدل ما أفكر، ممكن طبعا احنا بشر في الآخر، يعني بنزعل وبنيأس وكده، بنرجع نقف تاني. يعني لازم أقول طيب أنا دلوقتي أقدر أعمل إيه؟ ولو أنا مش شايفة رؤية أحاول أسأل حد حواليا، أحاول أدور، فأفكر بطريقة بناءة أكتر. حلو قوي. لأنه أنا جربت الاكتئاب بير ملوش قرار، ملوش نهاية، ما بيعملش أي حاجة. بس أنا ما كنتش أعرف وقتها، وببقى مستنية حد يجي يشيلني وينجدني. أحيانا ممكن تلاقي حد ويبقى الواحد محظوظ، أحيانا لأ. فلازم الواحد يحب نفسه ويخطط لنفسه وما يستناش حد ينقذه، ويدور على ازاي بكرة يبقى احسن ليا وللي حواليا. حلو اعمل قوي. انا دوري ايه، لانه مادام انا موجودة في الدنيا، ربنا رايد اني ابقى موجودة في الدنيا، معناه ان انا في رسالة بتاعتي لازم اعرفها ولازم انفذها واحققها. حلو قوي. حابه تبعتي رساله لنهى او تساليها سؤال يكمل معاها في الرحله؟ اسئلتك كلها قوية جدا. رسالة ليا أنا، يعني كل الحاجات اللي انت مصدقة فيها دي وانت بتعمليها، يعني مش عارفة، اعتقد ان انا يعني محتاجة يعني اكمل، ان انا دايما اتأكد ان انا بتعلم كفاية كل شوية. يعني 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 اللي قصادي كتير جدا، وممكن ان الواحد يعمل حاجات كتيرة، وممكن ان هو يشارك ناس اكتر ويتعلم معاهم اكتر ويكمل الرحلة اكتر. فالواحد يفضل مستمر، الواحد ما يقفش. واحدة من الحاجات اللي ممكن تخلي الواحد يفكر او ان هو يقف هو العمر اللي بيعدي. بس لا، انا يعني بالنسبة لي ده مش حاجة واقفة في طريقي خالص. حلو يعني قوي. طول ما الواحد فيه صحة لازم يكمل عشان يعني يستمتع بالحياة. ربنا يديكي الصحة وطولة العمر، والعمر عدد وانتي لسه صغنونة، ويا رب دايما محققة كل اللي بتتمنيه من نجاح لنجاح يا رب. شكرا شكرا جزيلا. ليكي. شكرا. حلقتنا خلصت، بس رحلتنا مكملة ولسه في حكاوي كتير. بقولك ركزي وشوفي الدرس اللي اتعلمتيه والرسالة اللي وصلتك، واللي مش عايزاه سيبيه. ولو في سؤال شاركيه معانا في الكومنتس، ولو عندك موضوع حابة نتكلم فيه ابعتلنا، ولو عندك ضيفة تحبي ان احنا نستضيفها احنا مرحبين. رمضان كريم.